السلام عليكم يا شباب. قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو اذا ما كنت مشترك بالقناه، اشترك بالقناه وفعل زر الجرس. اليوم جايب لكم افضل تطبيق يحول صوتك الى صوت مغني بشكل رائع. فطبعا رابط تحميل التطبيق بتحصله اسفل الفيديو. طريقه تحميل كل ما عليك انك تدخل على الرابط اسفل الفيديو. بعد ما تدخل على الرابط بيوديك لصفحات اعلانيه تتخطى الاعلانات، فبيفتح لك موقع التحميل بتتحملها بالطريقه العاديه. بعد التحميل البرنامج بالتطبيق ناس ما يشوفون بتحصلها على هذا الواجهه، الناس ما يشوفون هذا هو التطبيق. ندخل على التطبيق ونشوف. بعد ما تدخل هذا واجهة التطبيق. لتسجيل صوتك تضغط على الزر الأحمر ويبدأ يسجل صوتك وتغني. بعد ما تغني تضغط على نفس الدائرة، على نفس الزر الأحمر، يبدأ يوقف لك. أوكي، حتى تسمع صوتك تضغط على هذا الخيار. بعد ما تغني تضغط على ماي ريكوردر، ناس ما يشوفون، تضغط على هذا الخيار. اوكي، بتحصل يعني صوتك الصوت اللي سجلتها بتحصل يعني تضغط عليه وتشغله، وتقدر تشارك الصوت، تقدر تشاركها في مثلا في واتساب، في اي مكان. هذا البرنامج خرافي، يعني يحول صوتك الى صوت مغني. انصحك بتجربتها. بس هذا هو الشرح، ما بطول الفيديو، هذا هو الشرح. اذا عجبك لا تنسى لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك بالقناه اشترك بالقناه وفعل زر الجرس. مع السلامه. Sound